أصدقائي صديقاتي، نهاركم سعيد. المكان اللي قدامنا ده على الترام ما بين محطتين فليمنج وبكوس، أو بمعنى أصح إحنا قدام مستشفى البترول. والمسجد اللي قدامنا ده على طول هو مسجد أحمد سالم، لكن المسجد مشهور بالمسجد الصيني، وهو يعتبر من أقدم المساجد اللي موجودة في مدينة اسكندرية. ويرجع تاريخ إنشاء المسجد في عام 1349 هجريا و1930 ميلاديا، وهو اتبنى أو تم إنشاؤه في العصر الملكي. ويقع المسجد في شارع الفتح على الترام على طول زي ما احنا شايفين، بين محطة فليمنج ومحطة بكوس. وقام بإنشاء المسجد المرحوم التاجر الكبير أحمد سالم، طبعا مش أحمد سالم الممثل أو المذيع الكبير، لكن ده كان تاجر، وكان بيتاجر في الفخار وكمان في الصيني. علشان كده المسجد اشتهر بالمسجد الصيني. وكان المرحوم أحمد سالم كان رجل ثري جدا، وكانت الفيلا بتاعته أمام المسجد، وأنفق مبالغ طائلة جدا على المسجد، لدرجة إن هو استورد من إيطاليا الأعمدة الرخامية في 4 عواميد جوه داخل المسجد، فهو استوردهم من إيطاليا. وكمان الخشب الداخلي اللي هو بتاع المسجد مطعم بالعاج، والخارجي مطعم بالنحاس، يعني هو صارف عليه كتير جدا. وكمان الأسقف بتاعة المسجد فيها نقوش إسلامية جميلة جدا. طبعا المكان تحفة معمارية. المسجد من بره احنا زي ما احنا شايفين دلوقتي المسجد من الداخل، الإضاءة يمكن مش مبينة كتير، لكن المكان حلو قوي، والمنبر بتاعه في غاية من الجمال، شكله حلو جدا. وهي دي العواميد اللي استوردها من إيطاليا. عايزة أقول لكم كمان إن الملك فاروق صلى في المسجد ده وأعجب جدا بالمكان، ولما كان جه وصلى طلب منه أحمد سالم إن هو يتعمل له مدفن في المسجد ويندفن في المسجد، لأن في الوقت ده ما كانش فيه دفن خارج المقابر. طبعا وافق الملك فاروق على طلبه. وعلى فكرة كان في كبار التجار في اسكندرية من عائلات كبيرة، يعني كانت في عائلة شبانة وعائلة يوسيف، كانوا بيتنافسوا ان هم برضو يعملوا مقابر في المساجد بتاعتهم، لان طبعا كلنا عارفين مسجد سيف على محطة ترام سفر او قريب جدا من المحطة، وكلنا عارفين مسجد ابو شبانة في منطقة بكوس على المحطة على طول، كلنا عارفينهم. عايزة اقول لكم كمان للأسف يعني حصلت حادثة او سرقة في المسجد في أحداث يناير. سرقوا نجفة كبيرة جدا كان وزنها حوالي 150 كيلو، وهي من الكريستال الميرانو اللي هو الإيطالي، غالية جدا. سرقوها من المسجد أثناء طبعا أحداث يناير، وطبعا كلنا عارفين إن في حاجات كتيرة اتسرقت واتنهبت من أماكن كتير، مش من المسجد بس. طبعا بيوت ربنا كلها جميلة ومريحة، لما بندخل أي دور للعبادة بنحس براحة نفسية. وأتمنى أن المحتوى يعجبكم، وإلى اللقاء، ودايما دايما في حب اسكندرية نلتقي.